أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الملك تلاوت. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة وليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق السبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فتور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر حاسيا وهو الحسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلنا رجوما للشياطين أعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم بئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بل قد جاءنا فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.